اش جاي دير في اوروبا؟ اش جاي دير في اوروبا؟ واش اوروبا بقى فيها ما يدار؟ واش اوروبا سهله؟ واش اوروبا صعيبه؟ حنا كنهضروا على الجيل ديالنا وكنهضروا على الظرفية ديالنا 2025، كنهضروا على اوروبا في ظل هاد الاجواء اللي وقع في العالم. واش اوروبا باقي فيها ما يدار ولا ما بقاش فيها ما يدار؟ اسمع للاخر، ولا بغيتي تاخذ تجربه من ناس خبراء في الفيزا والهجره، اسمع هاد الفيديو مزيان. راه هاد النصائح اللي غادي نعطيك هنا راه تقدر واحد خوك ولا اختك كاين هنايا ولا باك ولا امك ما غاديش يعطيهم لك. علاش؟ ماشي ما باغيش يعطيهم لك، ولكن هو راه مجرب هذا الشيء، غير هو ما عارفش كيفاش يشرحوا لك. ولكن انا اليوم غادي نشرحوا لك. زيد قرب، زيد قرب، ازير السمطه معنا الشريف، ما تخلع ما داش، وما تعتبرنيش انني انا ضد اوروبا ولا مع اوروبا، انا غير كنشرح لك. والصلاة على النبي والسلام عليكم. Bon، السلام عليكم، معكم مهدي يوسفي صاحب قناة مكتب اجيب استافدوا للفيزا والهجرة وتسويه الوضعية في اوروبا والظفر بالاقامات. مرحبا بكم من جديد. خويا ولا اختي، الا كنتي مقبل على السفر او الاستقرار لاوروبا، حنا بواحد الناحية راه كنخدموا عده خدمات، سواء المواعيد او الفيزات في المغرب، يعني كناخذوا المواعيد وكنتريتيو الطلبات ديال الفيزات، وحتى في اوروبا كنديروا la régularisation des sans-papiers، تسويه الوضعية بالنسبة للناس اللي ما عندهاش الاوراق ولا الناس اللي عندهم فيزا بغاو يقلبوا الاوراق. هذاك الشيء غادي نهضروا عليه في اخر الفيديو. اليوم دابا حنا عندنا موضوع مهم بغينا نهضروا، اش اوروبا فيها ما يدار وما فيهاش ما يدار. اولا وقبل كل شيء، هنايا دابا هاد البلاد السعيدة تغيرات بزاف. الا جينا نشوفوا غير بالالفينات، 2000، 2001، 2002 حتى 2025 تبدلات بزاف وتغيرات، ناهيك على الناس ديال première génération، deuxième و troisième génération، هادوك عاشوا في واحد الاجواء مختلفة اللي كنعيشوها دابا. دابا انت من كتاخذ الفيزا، باش ما نطولوش الموضوع، وكتجي لاوروبا، كيتسحاب لك وكتعتقد وان راه ما كاين حتى شي واحد كيقول لك بان الامر راه صعب جدا جدا جدا. الامر صعب بزاف اصاحبي وصعيب بزاف. غادي نهضروا على جوج انواع ديال الناس، كاين الناس اللي عندهم اللي يعاونهم هنايا، وكاين الناس اللي ما عندهمش اللي يعاونهم. الناس اللي عندهم اللي يعاونهم راه بعدا au moins كيعرف فين جاي، مثلا كيعرف فين جاي ولا كيعرف فين غادي يمشي. ولكن اخويا راه خصك تفهم بان المعيشة هنايا راه tout à fait différent على المغرب ولا على الجزائر ولا على تونس. هنا راه ما كاينش بعدا لا دين دينك، لا ثقافة ثقافتك، لا لغة لغتك، لا mentalité ال mentalité ديالك، وزيد لها عاد الاوراق. دابا الا كنتي غادي تصاوب الاوراق هنا، يا الله نقدر نقول لك غادي تبدا، الا كنتي غادي طالع مريقل، طالع مريقل لاوروبا، يلا غتبدا بال moins un، يعني ال zéro، مازال ما وصلتش ال zéro. اما الا كنتي غادي تطلع حارق وتجي، راك اخويا راك بادي بال moins quatre. باش نجيك نيشان، انا عطيتك les niveaux. بغيتي هاد الكلام، بغيتو ولا كرهتو، انا راه بالعكس انا اول واحد كيشجع الناس على اوروبا هنايا، باش نتفاهم. وانا ماذا بيا الناس تجي ودير ونخدم ونشد المواعيد ونصاوب الفيزات ونصاوب الناس الاوراق. انا كنعطيك غير النصيحه، بغيتيها مرحبا، ما بغيتيهاش ضربها مع الحيط. اسمع، الامر والله الا صعيب، و surtout اللي طالع هو ولادو، اصعب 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 اكثر واكثر، وهو ما زال ما سلكش حتى راسو وجر معاه ثلاثة النفوس ولا جوج ديال النفوس. راه الامر صعيب، ولهذا خصو الفلوس، خصك تجيب معاك الفلوس باش ما تبهدلش وباش ما تحقرش وباش ما تقلش، لان كاع اللي غتمشي عنده راه جهدو شهر لا شهرين، راه حتى هو مسكين راه عايش غا في بواطه، ما يكذب عليكم حتى واحد، كلشي عايش في بواطه، ما كاينش الكرا، مستحيل الكرا تلقى الكرا، وإلا لقيتي كتلقى ثمن، راك عارف الثمن دابا شحال راه، ب 700، 800، وداك الشيء راه غلا دابا داك الشيء. وبنادم اش كيدير؟ كيمشي يخدم، كيتقدى، كيجي ينعس، ما كيديرش شي activité اخرى. علاش؟ لان الله غالب الطالب، الزمان يجري وهو يجري باش يوفر دوك الفلوس باش يجي في المغرب في الصيف. انت من كتجي جايب واحد النمط المغرب ديال ما كاين ما يدار، ولا كنتي خدام، ولا جايب هذاك الشعبيه، الشعبية ما كايناش هنايا. الشعبي هنا كاين خدمة دار الناس فقط. راه كنهضر لك على standard. دابا انت من كتجي كتشوف داك الشيء، بعدا اول حاجة كتمرض، الجو كيمرضك وكيزيد يمرضك داك ال protocole، le règlement intérieur اللي كيعيشوا به، كتمرض به. ولكن هو راه عندهم عادي، راه داك الشيء، ولادهم كيقراو 9 كيدفيو الضو، كينعسوا، غدا اللي كيفيقوا كيمشيو الروب وجباد. ولكن هذه هي الخدمه، عادي، كاع حنا دايرين هكا، راه ما كنعيب حتى واحد. حنا كاملين دايرين هكا، هذه هي حياتنا هنا، ما نكذبوا على حتى شي واحد. هذه هي. هذاك اللي كيجي sûr دابا انت مثلا الا ما عندكش الاوراق راه كارثة عظمى صاحبي، والخدمة كي غادي دير تخدم، يعني راه خصك تزيد براسك وخصك تقلب على راسك وخصك تهز رجليك وتا تمشي تقلب. سواء كنتي في فرنسا غتقلب على الطيط وتقلب على النمرة ديال الطيط باش تمشي تخدم في الطيط، فهمت؟ naviguer، ما كاينش ديني ولا شرح لي، يا اما غتجي مبرود يا اما موت، ما كاينش اللي غي كلشي خدام. شكون اللي غادي يديك اصاحبي؟ اللي لقيتي اللي يديك ويوقف معاك بوس له راسو وحب له راسو، كلشي خدام. ما يمكنش هو غيخلي خدمته غادي يمشي معاك انت الباربيس يدور معاك اصاحبي، مستحيل. ولا غادي يمشي معاك، ما يمكنش. خصك انت تجي programmé، عارف اش كدير، يعني غادي نمشي وتجيب في يدك الصنعة في يدك، ماشي تقول لي نعرف ندير كل شيء. شنو تعرف دير؟ كيفاش كل شيء؟ تعرف تخدم زليج؟ تعرف تخدم؟ شنو تعرف دير؟ ما تقوليش ندير كل شيء، خصك تعرف تكون دير شي حاجة. ما تقوليش انا قاري، انا ماستر، انا دكتور، انا bac plus 5، انا bac plus 7. وراه كاع جينا bac plus 5. ضربت في المصبانه تاع واش ظهري وانا يا ingénieur aéronautique. ما كاينش داك الشيء اخويا. انا نهضر معاكم نيشان، حنا كنا غايبين عليكم وعدنا، والعودة كتكون قويه. خص بنادم يتوقد شوية كيفيق باش يعرف الا خدمنا وطمعنا بنادم باوروبا يعرف فين غادي يجي. ماشي اجي اوروبا تصاور الانستغرام. اش من الانستغرام؟ اش من الانستغرام؟ جاي حافي، لا لغة لا صنعه لا اخلاق لا كلمة طيبة. اش جاي دير؟ تجي غتموت بالجوع والبرد هنايا. اجي مرحبا بك، الله يرحم الوالدين. الدرس الاول هو خصك تعرف فين غتمشي، اجيب معاك فلوسك، اجيب معاك ما تخسرش الشريف. جوج، الصنعة خصي في يدك، كاين تخدم، كاينه الخدمة، ما يكذب عليك حتى شي واحد، بلا وراق ولا بلا وراق كاينه الخدمة. صنايعي غدا تصبح خدام، نتحدى شي واحد يقول لي انا حريفي معلم وما لقيتش الخدمة. كاينه الخدمة، كاينه الخدمة وكاين ال salaire، والله تخدم والله تشد ال salaire، ولكن جيب الصنعة. اللغة، اللغة ثم اللغة ثم اللغة. ال français راه ما بقاتش واكله، l'anglais. المهم انا هذه نصيحة، اللغة. وكاع الا ما كانتش عندك اللغة كون intelligent وباشوش شوية البشاشه وتعلم. رابع حاجة، راه خصك t'intégrer اخويا، سواء كنتي في البرتغال ولا اسبانيا ولا فرنسا ولا ايطاليا، راه l'intégration ما العقلية راه خصها تبدل، راه خصك t'intégrer، il le faut، راه خصك t'intégrer. داك الشيء الماضي غنساه، راه خصك t'intégrer مع دوك الناس وتمشى وتحترم القوانين ديالهم. وراه هاد الشيء ما كان. هاد الناس هاد الشيء راه كينطبق على البرتغال، الناس اللي راه جاية فيزا بحث عن عمل وفيزا الخدمة. ياك ما تصحاب لكم راه غتلقاو النعيم في البرتغال؟ راه السميك حدو 700 ولا 770، 774 بالضبط. الى هو 870 نحيدو les charges بقات 774. 774 راه الا مشيتي كريتي وبغيتي تشيط غادي تكري سرير ب 250 الاورو، وإلا لقيتيه سرير معاك 8 د الناس غينوض شي واحد في الليل. ثاني حاجة، الخدمة قليله، ماشي بحال فرنسا وهذوك، الخدمة قليله في البرتغال ولكن فيها الوراق، باش تصاوب الوراق فيها الوراق، ولكن جيب معاك ما تخسر. وثاني حاجة، حتى الاوراق ولاو يصعبوا فيهم دابا، ولاو يديروا العصا في الرويضه. النمرة ال sécurité sociale هي ولات صعيبة دابا، هي باش كديكلارا في الخدمة ولاو دايرين لها ال secret، ما باغاش تخرج، ما كيبغيوش يخرجوها، ما عرفتش علاش. المهم هادوك الناس كاع اللي راهم جايين، اللي جاي غادي يحرق خصو يعرف ال plan ديال الحريق، واللي جاي غيصاوب الوراق حتى هو يضرب بحساب الوراق انهم صعاب، لان كاين واحد المدة عاد كتصاوب الوراق، 6 شهور ولا 7 شهور ولا 8 شهور. في ديك 6 شهور ولا 7 شهور راه خصك ما تصرف، وعرف فين غادي تمشي وعرف فين غادي تحط الرحال ويكون عندك programme. علاش هادشي الناس اللي كتخدم معانا حنا هادشي كنقول اللي قلال النية اللي كياخذ الفيزا وما كيقولناش خديت الفيزا وكيمشي كيعيش هادشي، ولكن اللي كيتشاور معانا قبل ما كيطلع من كياخذ الفيزا ما كينكرناش وكيقول لي اوريني شنو غادي ندير، كنرسموا له بقدره الله le plan، والله ما كيتعذب وكيوفر على راسو. وهذوك اللي هما يتفرجوا فيا اللي كيحسبوا راسهم مريقلين وخداو معايا الفيزا بحث عن عمل ولا غيرها ومشاو ما قالوا لي والو، هما راه كيتعذبوا في البرتقيس، حتى الناس ما لقاوش كيفاش يخرجوه، وهما باقيين بلا خدمة وكيخسروا في الفلوس. صفي تشرب وغا صفي تشرب. صلاة على النبي وتحياتي لكم، ولنا عوده في بلد جديد غنصوبوا فيه الاقامة لعباد الله، عاجل ثم عاجل. الفيديو الجاي. شكرا.